السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي ندير الطاجين، طاجين مغربي 100% بطريقة ديال الناس ديال الشماليين، طريقه شماليه. صافي درت البصله، خيزو، البطاطا ستفتها. دابا غادي ندير الحوت نستفو. هانتوما كيف ما كتشوفوا، مع اقتراب دخول شهر رمضان، يدخلوا علينا بالصحة والسلامة يا ربي لينا وجميع المسلمين. ضروري ما غادي نحتاجوا هاد الشهيوات، يعني ضروري ما غادي نحتاجوا الطواجن في المائدة الرمضانية ديالنا. صافي درت مطيشه. دابا غادي ندير الفلفله حمراء ولا خضراء، يعني اللي كانت متواجدة عندكم في الدار ماشي مشكل. دابا غادي ندير الحامض. الحامض كيعطي واحد البنه في الطاجين، يا سلام. صافي دابا نديرو التبصيره والمعدنوس والقزبور. هانتوما كيف ما كتشوفوا. ملحة. صافي نخلطو كلشي مزيان وغادي نكبوهم على الطاجين. صافي دابا غادي نديرو الزيتون. دابا غادي نديرو الزيت. صافي دابا غادي نديروه في الفران يطيب، نغطيوه بالصينيه. هانتوما كيف ما كتشوفوا. صافي دابا غادي ندوزو للعصير، عصير طبيعي حتى هو 100% واقتصادي، ضروري ما غادي نحتاجوه في الطبلة الرمضانية ديالنا. صافي دابا غادي نطحنوه. وغادي نصفيوه. هانتوما كيف ما كتشوفوا. دابا غادي نقطعوا التفاح. التفاح درتو بالقشور ديالو حيت القشور فيهم الفيتامين. درت الليمون. صافي دابا غادي نديرو السكر من بعد ما طحنا العصير. ها هو العصير وجد، دابا غادي ندوقوه. صراحة بنين، يا سلام. وحتى الطاجين تا هو وجد، ما شاء الله طلع بنين. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، بصحتكم وراحتكم. ما تنساوش تخليو المتابعة و j'aime. باي باي.